جيتكم وجبت لكم معايا الريح من الزمان يهب ويفكر الإنسان. قالوا ناس زمان اللي باع خوه ما يربح في الزمان، واللي زرع الخير يلقاه في الميزان. الدنيا فانية ما تدوم الحد، غير اللي خادم هزينة يبقى معاه خيره. العشرة كي الذهب في الميزان ما يبدلها لا وقت لا مكان. العقل زينة الرجال والحياة زينة النساء، الذهب ما يصدى والنية ما تخفى. صباح عسولات، صباحكم بربحكم ومية النعجة في مرحكم. كي راكم حبيباتي؟ كي عشيتو؟ كي صبحتو؟ ان شاء الله تكونوا قاع بخير بصحة واحوال جيدة يا رب. انا راني غاية ونحمدو ربي ونشكروه. اليوم خواتاتي جيت نطلع لكم فيديو جديد، روتين جديد ونهار جديد. كملوا معايا la vidéo حتى التالي، نتمنى ينال اعجابكم. ما تنساونيش بال j'aime، واللي جديدة في القناة ما تنساش دير abonner وتفعل زر الجرس باش يوصلها كل ما هو جديد. محتوى نظيف، قناة للروتينات، وصفات وجولات. وخلوا لي تعليق شباب وحلو كيفكم باش تحفزوني وتشجعوني فضلا وليس امرا، وفرجه ممتعة وطيبة للجميع. نسمو بالله بسم الله ونصلوا على نبينا ورسولنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم الشيرات كان عندي عرس، اروحوا تشوفوا كيفاش نفوت نهاري من يكون عندي العرس. ديتكم معايا حاجة باينة، شاركت معكم مقتطفات خفيف ظريف، ما شاركتش معكم بزاف صوالح. راكم عارفين نغبن في التصوير الشيرات، كي نقعد نصور لازم بعد في المونتاج نقلعهم كاع الناس اللي بينتهم وكاع تعي تعي وتبيني، وما لازمش يبانوا يليق في المونتاج كاع ندركهم. المهم صورت معكم شوية، قبلوا عليا وصاي سامحوني حبيباتي. المهم هنايا في الصباح كيما راكم تشوفوا مع نط تقهويت، ومن بعد جيت هنايا بديت اول حاجة بالصالون، حليت الطاقة هويته، ومن بعد رحت للفوتايات نفضتهم خملتهم، وجيت هنايا للغبره. راكم عارفين الغبرة كاينه ما تعيو تمسحوا صباح وحشية وما تروحش. اليوم الشيرات كنت دايرة باش نسيق، حنا ما نسيقوش يوميا، على حساب من ذاك نسيقو من ذاك نصلحو كل خطره كيفاش، وراكم عارفين القضيان هو و jamais يكمل. المهم وام صهيب كانت لهي في الكوزينة، كانت مع الفطور كما العادة، هي تلها في الكوزينة وانا مع التخمال والتسياق راكم عارفين. اليوم هي دارت فطورها وحشها مع الصباح، راكم عارفين الحشيه نكونوا لاهين وكاع. وراني في كل فيديو نقول لكم على قناتها، même هي عندها قناة خاصة وتشارك معكم يومياتها بكل عفوية. اللي بغى يشوف روتيناتها يزور قناتها ام صهيب الوهرانيه في تيغنيف. درك نخلي لكم رابط قناتها في التعليق المثبت، غير تروحوا تدخلوا في التعليقات دوك تلقاو هذاك الرابط اللي يكون مثبت، غير تدركوا عليه تخرجوا في قناتها. تشارك معكم يوميات، روتينات، جولات، وعندها تاني قناة خاصة بالوصفات الوهرانيه في تيغنيف، تشارك معكم وصفات اقتصادية وناجحة 100%. المهم بنات مورا ما كملت مع الصالون جيت هنايا la chambre تاعنا، خملت فراشي وجيت هنا للكايات. كما راكم عارفين قلت لكم راني بديت نقرا، قلتها لكم في الفيديو اللي فات ومديت لكم نصائح. سقساوني بزاف بالاخص اللي عندهم ال BEM العام هذا. عندي وقيله زوج مشتركات، عندي هاديل ومنار سطايفيه، هادو زوج عندهم ال BEM العام هذا. سقساوني على القراية في العطلة. المهم سقساوني بزاف اسئلة راني جاوبت عليهم في الفيديو اللي فاتوا. اي وحده يعني تقرا ولا عندها ال BEM ولا الباك ولا تدخل لقناتي دوك تلقاني راني هاضره بزاف، يعني نصائح ولا مثلا الاخطاء اللي ارتكبتهم انا. حكيت لكم على تجربتي في السنة اولى ثانوي ولا ال BEM تاعي، كل خطا درته نتمنى كل واحد ما يطيحش في نفس الخطا تاعي. وبالنسبة لرايي الشخصي انا راني من مشجعين الدراسة في العطلة، ولكن بطريقة منطقية، يعني مشي فوق اللازم. surtout اللي عندهم ال BEM ولا الباك مثلا يبداو يقراو في ال vacances يحطوا كاع ما فيهم، كي تجي القراية يلقاو رواحهم صاي عياو صاي فشلوا، يعني الوقت اللي لازم لهم يقراو فيه تاع الصح يكونوا هما c'est bon عياو ما همش قادرين يكملوا. على هذا كل واحد يبغي يبدا يقرا من ال vacances يقرا بطريقة صحيحه. هذه هي اكثر حاجة يعني ننصحها لكل واحد راه باغي يطور ويحسن مستواه الدراسي، لازم تراقب طريقتك تاع الدراسة وطريقه المراجعة تاعك. وراني هدرت لكم علشان مثلا تبداو تقراو في العطلة، برك روحوا les vidéos اللي فاتوا دوك تلقاوني هدرت لكم على بزاف بزاف صوالح، نصائح، اخطاء، المهم كل حاجة تفيدكم راني هدرت لكم عليها. هنا c'est bon كنت كملت التسياق وكان هدف طولنا تاع نهار اليوم. كنت صايب بدينا ناكلو، غير نسيت باش نصور لكم. شهيتكم في الجنة شيرات، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزمان. هنايا شيرات كانوا حطونا الحشا كما كنتم تشوفوا، وكل شيء جا شباب ما شاء الله، كل حاجة بزاف شابه، ماكلتهم بزاف بنينه ما شاء الله. وسمحوا لي شيرات لا شهيتكم، ان شاء الله شهيتكم في الجنة. حطوا لنا الحريره، وانا اصلا من عشاق الحريره، وجات شابه ما شاء الله. حطوا لنا البوراك، وهنا تاني حطوا لنا زيتون بهذا ال roulé، وتاني بزاف شباب. وبالنسبة la salle اللي كنا فيها la salle تاع بوفيض افراح تيغنيف، وربي يبارك لهم في زواجهم ويجمع بيناتهم في الخير ويحل ايامهم ويجعلها فرح وسرور. وندعي لكل وحده ربي يلبسها برنوس الستر ان شاء الله، ويرزقك رزق واسع، واللي عنده الهم والغم الله يفرج عليه ويفتح له ابواب الخير. ربي يشفي مرضانا ويرحم موتانا ويكونوا من أهل الجنة يا رب، وربي يكون مع خوتنا فلسطين وينصرهم نصرا عظيما. ربي يرزق كل وحدة بيتا واسعا جميلا فاخرة كما تمنت وتخيلت ودعت، يسعد قلبك ويقر عينك، ويكون سكنا طيبا مباركا بلا عناء ومشقة. قولوا آمين لعلها تكون ساعة استجابة يا رب. هنا يا الشيرات كنا وصلنا la fin تاع الفيديو. نتمنى الفيديو تاعنا اليوم كان نال اعجابكم. ما تنسونيش بال j'aime، واللي جديدة في القناة تدير abonner وتفعل زر الجرس باش يوصلها كل ما هو جديد، وتعليق شباب وحلو كيفها باش تحفزني فضلا وليس امرا. راهي 12 قل 20 شيرات تاع الليل، وراني غير ندرك في ام صهيب، ما خلت يدين، ما خلت وجهها، ما خلت شعرها، من الصباح راهي تزغد طاشا تزغد. عاونوني شيرات بال j'aime باش تفرحوني وتشجعوني، ونقول لكم الى الملتقى ان شاء الله مع فيديو جديد ونهار جديد. دمتم في رعاية الله وحفظه. bye bye.